ميلاد. ها ايه. انبسطتي بالمدرسة؟ ايه. نروح على البيت؟ ايه. يلا فاجئ ماما انه جبناكي على اساس ما بتعرفي يعني. يعني هي بتنام ما شفتنا. لا لا فايقة فايقة بظن. ننزل ولا نضل ننشوى هون؟ اليوم انبسطتي يعني بالمدرسة ولعبتي؟ هون لأنه أنا ما أكلت أكل أكل. ما أكلتي ال lunch box؟ إيه. هلا بنشوفه تحت، يلا تحت. لا هون شوف شوف. لا طفى الهوا خلص لازم نطفيه. يلا ميلا بدها تورجينا شو أكلت. أول شي خلصت تقريبا نص المي. يلا افتحي لنا هاي لنشوف. كان lunch ال box خرافي. كتير خضار. نشوف إذا حكيتهم. والله برافو، والله برافو عليك. نقبرة يعني. لا أكلة أغلى. كان في بندورة، حبيتي البندورة؟ إيه. هي ما بتاكل. شفتي شلون زينت لك إياها؟ لنا هذا لنشوف. إيه؟ هلا بسوي والله بالبوتشة. اليوم أنا وميلا نسرق سنابك ونصور.